السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بما أنه ما بقى والو الجهوي، احنا تقريبا يعني في لا سيري ديال الدروس ديالنا تقريبا، نقول تقريبا، لا بواط لا ميرفي كملناها كاملة. اونتيغون شفنا الدروس المهمة. لو ديرني جور دان كونداني، راه الفيديو الاخر اللي درنا فيه يعني مجموعة من الشروحات اللي غتخول لكم ان فين ما لقيتو المعلومة غتوليو تفهموها، لأنه تيشرح لكم لي زانفورماسيون دو باز. هذاك الفيديو يمكن لك تشوفوه، من بعد غنخلي لكم الروابط ديال كلشي. المهم، الموضوع ديالنا اليوم بما اننا قربنا الامتحان، فغنخدموا واحد الامتحان جهوي. الناس اللي متبعين معنا لاشين راه ديجا خدمنا واحد الامتحان جهوي ديال لا بواط ميرفي، ودابا بما انه قرب الجهوي غنحاولوا نخدموا، بقات لنا نخدموا شي امتحان جهوي على اونتيغون، وشي امتحان جهوي يكون على لو ديرني جور دان كونداني. دابا انا غنديروا ان شاء الله مع بعضياتنا هذا الامتحان على لو ديرني جور دان كونداني. هذا ليكزامان ديال 2012 ديال لاكاديمي ديال مراكش تنسيف الحوز. فاحنا غادي نديرو الجهات راه تبدلوا، ولكن حنا المهم عندنا هو الامتحان هذا ديال لو كونداني امور، من الامتحانات اللي كانت شويه متوسطه، ماشي صعيبه وماشي سهله. المهم الناس اللي ما اللي فاهمين راه غتجيهم سهله، الناس اللي ما فاهمينش غتجيهم صعيبه، والناس اللي شويه وشويه. المهم حنا ما تيهمناش، حنا المهم ديالنا هو نحاولوا نخدموا امتحان جهوي على لو كونداني امور باش نستعدوا الا تحط لينا الجهوي في الكونداني امور. حيتاش ديما التكست راه تيبقى الكونداني امور فين ما جبدنا، فين ما قريناه راه كاين واحد الاسئله لازمه. يعني فهمتيني، يعني ديما واخا نسولك في الاول ولا في شابيتر 6 ولا في شابيتر 13 ولا في 26 ولا في 49، كون على يقين ان ديما كاين شي حوايج غادي يتعاودوا. كاين شي اسئله غتلاحظوا معنا انه الجهوي الا تحط على الكونداني امور كما بغى يكون الجهوي راه غنلقاو فيه هاد الاجوبه ديالنا. فلذلك غادي نخدموا هاد الجهوي ان شاء الله مجموعين. ما عليكم الا تتبعوا معايا خطوه بخطوه. من بعد راه ليكزامان راه ساهل انكم تلقاوه في الانترنت. كما قلت لكم 2012 جهه مراكش تنسيف الحوز. ومن بعد الاجوبه راه غنخليها لكم في الوسط ديال الفيديو، يعني في الديسكريبسيون. غتهبطوا تلقاو الروابط وتلقاو كاع الاجوبه. هاد الاجوبه اللي غنجاوب انا غادي نشرحهم، من بعد الاجوبه اللي مكتوبين غادي تلقاهم ان شاء الله في الروابط. اذا نتوكلوا على بركه الله، نقراو لو تكست. Donc, on lui a mis une petite robe qui lui va bien. Je l'ai prise, je l'ai enlevée dans mes bras, je l'ai dressée sur mes genoux, je l'ai baisée sur ses cheveux. أول ما قريت بعد هاد ثلاثة سطورة، أول ما قريت هاد ثلاثة سطورة شنو بان ليا؟ بان ليا أنه بتيت غوب يعني روب صغيرة. يعني أوتوماتيكمون هذا الشابيتر اللي كيهضر فيه لو كونداني أمور منين تلاقى لا في ديالو ماري. يعني اوتوماتيكمون انا وليت كنعرف بلا هذا هو الفائده ديال انني نكون فاهم الملخصات ديال لي شابيتر، نكون عارف لو شيما ناراتيف، باش هادشي كيعاوني ملي كيبدا الامتحان وانا عارف راسي فين كاين. Pourquoi pas avec sa mère est malade, sa grand-mère aussi, c'est bien. Il me regardait d'un air étonné, caressait, embrassait, dévorait de baisers et se laissant faire, mais jetant de temps en temps un coup d'œil inquiet sur sa bonne, qui pleurait dans le coin. Hélas, n'aimait ardemment qu'un seul être au monde, l'aimer avec tout son amour et l'avoir devant soi, qui vous voit et vous regarde, vous parle et vous répond, et ne vous connaît pas. Ne vouloir de consolation que de lui, et qu'il soit le seul qui ne sache pas qu'il vous en faut, parce que vous allez mourir. Marie, ai-je repris, as-tu un papa? Oui, monsieur, a dit l'enfant. Eh bien, où est-il? Il a levé ses grands yeux étonnés. Ah, vous ne savez donc pas. Il est mort. Puis il a crié, j'avais failli la laisser tomber. Mort, disais-je. Marie, sais-tu ce que c'est qu'être mort? Oui, monsieur, a-t-elle répondu. Elle est dans la terre et dans le ciel. Elle a continué d'elle-même. Je prie le bon Dieu pour lui matin et soir sur les genoux de maman. Je l'ai baisé au front. Marie, dis-moi ta prière. Je ne peux pas, monsieur. Une prière, cela ne se dit pas dans le jour. Venez ce soir dans ma maison, je la dirai. C'est assez de cela, je l'ai interrompu. Marie, c'est moi qui suis ton papa. Ah, m'a-t-elle dit. J'ai ajouté, veux-tu que je sois ton papa? L'enfant s'est détourné. Non, non, papa est bien plus beau. Je l'ai couvert de baisers et de larmes. Elle a cherché à se dégager de mes bras en criant, vous me faites mal avec votre barbe.
Alors, j'ai replacé sur mes genoux en le couvrant des yeux et puis j'ai questionné. Marie, sais-tu lire? Oui, a-t-il répondu. Je sais bien lire. Maman me fait lire mes lettres. Voyons un peu, lui ai-je dit en lui montrant un papier qu'il tenait chiffonné dans une de ses petites mains. Il a hoché sa jolie tête. Ah bien, je ne sais lire que des fables. Et c'est toujours. Voyons, lis. Il a déployé le papier et s'est mis à épeler avec son doigt. A, R, N, R, E, T, arrête, arrête. Je lui ai arraché cela des mains. C'est ma soutenance de mort qu'il me lisait. Sabon avait eu le papier pour un sou. Il me, il me coûtait plus cher à moi. Il n'y a pas de parole pour ce que j'éprouvais. Ma violence l'avait effrayé. Il pleurait presque tout à coup. Il m'a dit, rendez-moi donc mon papier. Tiens, c'est pour jouer. Je l'ai remise à Sabon. Emporte-la, emportez-la. Et suis-je retombé sur ma chaise, sombre, désert, désespéré. À présent, il devrait venir. Je ne tiens plus à rien. La dernière fibre de mon cœur est brisée. Je suis bon pour ce qu'ils vont faire. Un texte très triste. إيه هادشي علاش نقول لكم انا فيكتور هيغو يعني من الكتاب اللي يقدر يحسك باي حاجه في اي لحظه، وهذا هو علاش كنقولوا ان في الكونداني ا مور كنستعملوا بزاف لو ريجستر باتيتيك. علاش؟ لان لو ريجستر باتيتيك الدور ديالو هو سوسيتي دي سنتيمون دو تريستيس شي لو ليكتور. يعني لو ريجستر باتيتيك هذه هي الخدمه ديالو، انه اي واحد كيقرا هذيك القصه كيحاول يحسسوا هذا لو ريجستر باتيتيك بالحزن ولا بالشفقه تجاه الكاتب. Compréhension. La première question. En vous référant à l'œuvre dont le texte est extrait, recopiez et complétez le tableau suivant. Prénom et nom de l'auteur, Victor Hugo. Le genre de l'œuvre, roman à thèse. Le siècle, 19e siècle, قرن 19. Une autre œuvre du même auteur. Une autre œuvre du même auteur. ولكن هو عنده بزاف لي ميزيرابل نوتر دام دو باري لي شين دي سيكل اللي بغيتو، ولكن هما لاحظوا هنا ما قالش لك بليزيور اوفر ولا 3 اور اون اوتر اوفر. هادشي علاش نقول لكم الهضره، لان كاين بزاف ديال الناس انت فاهم عارف تجاوب، ما تبقاش تزيد من راسك، جاوب على قد السؤال. هما هنا شوف شنو بغاو اون اوتر اوفر، ما بغاوش بزاف. يعني ما تبقاش تزيد شي حاجه من راسك، ها انت اون اوتر اوفر دو مومون كتب وحده. لي ميزيرابل، نوتردام دو باري، لي شين دي اللي بغيتي، المهم انتبه مزيان السؤال. السؤال الثاني سيتويي لو باساج بارابور ا لوفر دون تيلي اكستري. يعني خصنا نجبدو هاد لو باساج فين كاين. حنا كنا عارفين ان الزياره ديال ماري كانت ماشي في بيسيتر، كانت في لا كونسيرجوري. هذه اول حاجه خصنا نعرفوها. مناش كنعرفوها من ليتود ولا لي ريزومي اللي عندنا. راه لي ريزومي كاينين في لاباج ديالنا فيسبوك. عطا الله لي ريزومي، اي تلميذ كيصيفط لنا شي ريزومي كنحطوه في لاباج فيسبوك. يعني اوتوماتيكمون تنعرفوا انه في لا كونسيرجوري. شنو غادي نقول ببساطه؟ لو كونداني اي دون اون سيلول ا لا كونسيرجوري. C'est son dernier jour. On lui amène sa fille Marie car il sera exécuté dans un peu de temps. Très simplement. حيتاش هو فاش جابوا ليه بنته، حنا ديما في النهار الاخر ديال الكونداني امور، ماشي في 5 سيمانات 7 سنين. بزاف الناس كيغلطوا. راه لو رومون سميتو لو ديرنيي جور دان كونداني. فين ما كنتي في القصه ممكن تقول سون ديرنيي جور. يعني باش نقول لكم السهوله بعض المرات ديال انني نكون فاهم ونعرف نتعامل مع اجوبه. دابا هاد لو كونداني اي دون اون سيلول لا كونسيرجوري كار سي سون ديرنيي جور، نقدر نقولها انا في اي بلاصه. نقدر لو كونداني ا مور اي دون لانفيرموري، فهمتيني؟ نقدر نقول لو كونداني ا مور اي دون لا بيسيتر. نقدر نقول لو كونداني ا مور اي دون لوتيل دو لا فيل. علاش؟ لان لو ديرنيي جور دان كونداني يعني هاد الجمله نقدر نستغلها انا في اي بلاصه. ونشوف شنو هو لو تكست. هنا لو تكست متعلق بالزياره ديال ماري وما بقى ليه هو ما يتعدم. هذاك الشيء علاش قلت انا سو باساج سو سيتو après que le condamné à mort est mis dans une cellule à la conciergerie parce que c'est son dernier jour
On va aussi lui amener sa fille Marie afin de la voir une dernière fois avant qu'il soit exécuté. انا غير دابا عطيتكم جوج ديال الامثله قلت لكم لو كونداني دون هذه سيتوياسيون سهله. Ce passage se tue. Le condamné est dans une cellule à la conciergerie car c'est son dernier jour. On lui amène sa fille Marie car il sera exécuté dans un peu de temps. نقدر نقول ce passage se situe الجمله اللي كنقول لكم ديروا ديما ce passage se situe après que le condamné à mort est mis dans la prison de la conciergerie. C'est son dernier jour. Sa fille Marie lui renda visite avant qu'il soit exécuté. يعني نقدر نلعب بالكلمات كما بغيت غير نكون فاهم شنو خصني نفهم باش نعرف على هاد السيتوياسيون دو باساج. اين حبس كاين هو حيت انا قلت لكم باش نحددوا الكونداني ا مور ثلاثه د الحوايج الامكنه والازمنه والزيارات. الامكنه لا كونسيرجوري بيسيتر لوتيل دو لا فيل. الازمنه قبل 5 سيمانات لانفيرموري الصباح العشيه. والزيارات الزياره ديال الراهب الزياره ديال بنته الزياره ديال المدير ديال لا بريزون هكذا. الا درتي هذا الشيء في راسك تقدر تكون بحال اللي انت في الامتحان ولكن القصه كامله ديك 240 صفحه ولا 250 صفحه ولا 200 صفحه ديالها كلها بحال اللي قدام عينيك الا ميتريزيتي هاد لي زانفورماسيون. السؤال الثاني السؤال الثالث les informations suivantes sont-elles vraies ou fausses? Justifiez chacun de vos réponses en citant une phrase du texte. السؤال الاول تيقول لك ماري est accompagnée par une autre personne. هذا جواب صحيح. accompagnée باش بالخدامه ديالها. فينا هي هذه القضيه؟ صابون qui pleurait dans le coin je l'ai remise à صابون. جوج مرات كيهضروا على الخدامه لابون هي الخدامه. B Marie veut bien que le narrateur soit son père. هذه خطأ. علاش؟ حيت قالت ليه mon papa est plus beau. قلبوا عليها غتلقاوها non mon papa était plus beau. كان تيعاقل عليه ملي كان مازال زوين. ماري كان لانه بالنسبه لماري اوسي بوهامات. ماري lit au narrateur une lettre de sa mère. Faux. Ce n'est pas une lettre de sa mort, c'était la sentence de mort qu'il lisait, la sentence de mort de son père qu'il connaissait pas. يعني الجمله اللي كاتبين هما سي ما انا عقلت سي نشوف arrête voilà هيا سي ما sentence de mort qu'il me lisait. هيا صابون عاوتاني افي لو بابي هو دليل واحد اخر على سميتو. فين اللي قلت لكم بوتي كو جو سوا طون بابا فين هي non هيا Marie c'est moi qui non veux-tu que je sois ton papa veux-tu que je هيا Marie ai-je repris as-tu un papa il est mort hein? هيا Marie veux-tu que je sois ton papa هيا non mon papa était plus beau. هذا الجواب على بي. الجواب على قلت لكم ها هي صابون فين ما سميتو صابون ها هي صابون افي لو بابيي. الجواب على الثالث ماري ليوناراتور ان لتر دو سا مير قلنا خطا. لا كنت تقرا ليه يعني الحكم ديال الاعدام ديالو. ها هي سي ما سونطونس دو مور كيل مو ليزي ها هو الجواب. شنو عندنا عاوتاني السؤال مازال فيها لا فيها غير ثلاثه صافي. A, B, C. D. Le narrateur est satisfait de sa rencontre. D. Le narrateur n'est pas satisfait. غلط هذا يعني خطأ. ها هو علاش emporté là et je suis retombé sur ma chaise sombre désert désespéré يعني كل حزن. السؤال الرابع pourquoi Marie ne reconnaît-il plus son père. هذا جواب معاود علاش parce que pour elle son père est mort. الفيزيك ديالو تبدل يعني الشكل ديالو تبدل وما شافتوش تقريبا عام يعني ملي اول مره ما طلق عليه القبض. هذا انديس عاوتاني لان كنستعملوا الفلاش باك باش تعرفوا شنو طرا يعني عام باش تلقى عليه القبض. هذه اول مره كتشوفوا من بعد عام. السؤال الخامس relevez deux mots appartenant au lexical de l'affection. l'affection يعني l'amour هي l'affection يعني نقدروا نقولوا هما شحال بغاو relever deux mots. راه كاين بزاف بيزي ايمي كاريسي امبراسي امور كونسولاسيون. خذوا نتوما اللي بغيتو غير عافاكم ما تعاودوش ايمي امور فهمتيني. درتي ايمي دير مثلا كاريسي. درتي امبراسي ما تعاودش دير بيزي. دير بيزي ايمي ولا دير كاريسي كونسولاسيون ولا دير امبراسي كاريسي فهمتيني. يعني دير جوج كونوا مختلفين باش تبين انك فاهم ماشي تقع لهم ايمي امور جو تيم دير لهم مشتقات ديالها.
6. Il a cherché à se dégager de mes bras en criant vous me faites mal. Transposez cette phrase au discours indirect, sachant que le narrateur rapporte ses propres paroles. هذا الدرس ديال لو ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت لحد الان ما بقاش ليا الوقت باش نديرو. غنحاول على الله الا لقيت شي وقت نديرو ليكم، ولكن انا نعطيكم الجواب. آه، الى هذه قال نردوها من المباشر لغير المباشر ياك ديسكور لا ترونسبورتي سيت فراز او ديسكور انديريكت هي هذيك من حيت شنو هو الديسكور ديريكت؟ الديسكور ديريكت هو اللي كيكونوا فيها كذلك خوشي وكنديروا دو بوين وكنقولوا شنو قال هذاك بلا ما نزيدوا بلا ما نقصوا. والديسكور انديريكت هو اللي كنحوروا فيه شويه. يعني شنو غتولي هذه الجمله؟ شنو هو لو فيرب اللي عندنا؟ vous me faites mal présent. البريزون في الديسكور انديريكت تيولي امبارفي. je lui faisais mal. D'accord. هاد الجمله غتولي il a cherché à se dégager de mes bras en criant que je lui faisais mal. ولا تقدر تقول puisque je lui faisais mal il a cherché à se dégager de mes bras. اللي بغيتي. هذا بجوج صحاح. السؤال السابع il me regardait d'un air étonné. Caresser, embrasser, dévorer de baisers et se laissant faire, mais jetant de temps en temps un coup d'œil indiqué, inquiet sur sa bonne en pleurant dans le coin. La figure de style employée dans l'ensemble des éléments soulignés. في نظركم هذه شنو هي غتكون؟ هذه هي اللي كنسميوها نقدروا نقولوا عليها لا غراداسيون، نقدروا نقولوا عليها لينيميراسيون. لينيميراسيون ولا لا غراداسيون هما واحد جوج ديال لي فيغور دو ستيل اللي متقاربين من بعضياتهم. لينيميراسيون ولا لاكيمولاسيون. كاين لاكيمولاسيون لينيميراسيون ولا غراداسيون. غنشرح لكم كل وحده بالزربه. لاكيمولاسيون لينيميراسيون هي فاش كنبقى نهضر على واحد الحوايج وكنعددهم باللغه العربيه. اعدد الاشياء مثلا كيما تنعطي ليكزومبل في الدرس ديال الفيغور دو ستيل راه شرحته بلا في القناه بالعربيه والفرنسيه. قلبوا على لي فيغور دو ستيل اون اغاب ولا اون فرونسي راه شارح هذه القضيه. لاكيميلاسيون مثلا لا تخوس. لا تخوس شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها ستيلو مسطره قومه قلم رصاص قلم زرق قلم احمر. انت كتجي كتقول شي واحد انا عندي واحد لا تخوس فيها ستيلو احمر فيها ستيلو زرق فيها القلم رصاص فيها القلم فيها القومه فيها المقص فيها البيكار. هذا كيتسمى لونيميراسيون ولا لاكيميلاسيون ياك. هادو بجوج عندهم نفس انيميري يعني عداده ولا اكيمولي. اكيمولي هي فاش كتراكم كدير حاجه على حاجه. ولا كتقول انا الماريو ديالي فيه الحوايج معروف الماريو فيه الحوايج انت كتقول لا الماريو ديالي فيه التقاشر فيه الشميزات فيه التيشيرتات فيه لي بونطالون فيه راه هو الماريو معروف. هذا كيتسمى تعداد ولا تراكم يعني كتبقى تركم سميتو. لا غراداسيون هي واحد النوع من لينيميراسيون ولا لاكيميلاسيون. علاش لا غراداسيون؟ لا غراداسيون لان هي اللي كتقول لنا واش انا كنعدد تصاعديا ولا تناقصيا. مثلا فاش قلت لك لاطروس نقدر نبدا لك مثلا نقول لك عندي في لاطروس ندير انا لي زوبجي من الصغير للكبير. عندي القومه القلم الرصاص المسطره الكومبا هذاك الكبير وانا غادي كنعدد. ولا بالعكس مثلا في الحوايج مثلا بغيت نقول لك مريض الحوايج ندير كاينه اسوندونت يعني طالعه وكاينه ديسوندونت هابطه. نقدر نقول لك انا في الماريو ديالي كاين المونطوات تريكوات تيشورطات سراول تقاشر وانا هابط. يعني هذه بحال اذا قريتي الجمله تحس بحال اللي هابط. كنسميوها لا غراداسيون ديسوندونت يعني الهابطه وكاين الاسوندونت ياك. يعني هنا اذا جاوبتي اكيوميلاسيون صحيح اذا جاوبتي انيميراسيون صحيح اذا جاوبتي غراداسيون صحيح. ولكن الا بغيتي تكون صحيح في هاد الصحاح كاملين تكون انت هو الصحيح فيهم هذه غادا اون غراداسيون ascendante. Une gradation une gradation ascendante. علاش une gradation ascendante؟ لان لاحظوا النيفو ديالها غادي تيطلع. كاريسي هي فاش كدوز يدك بشويه. امبراسي هي فاش كتبوس بقوه. ديفوري دو بيزي هي فاش يعني كتلتهم شي حاجه. عارفين نتوما الوليدات الصغار الا كان شي وليد عزيز عليك شحال هادي ما شفتوش كتشد المره الاولى كدوز يدك بشويه كتبوسو بشويه خفيف شويه كتبدا تزير عليه على حسب المعزه ديالك وانت طالع معاه. فهمتيني؟ هادشي اللي بغا يقصد. يعني الا قلتو انيميراسيون صحيحه الا قلتو انيميراسيون صحيحه الا قلتو اكيوميلاسيون صحيحه الا قلتو غراداسيون صحيحه والا قلتو غراداسيون اسوندونت راه هذه اصح ما يكون. مفهوم؟ هذه كونسيرنون لا ما قريت السؤال. il figure de style employé dans l'ensemble des éléments soulignés. هادو مسهلين عليكم واش غراداسيون قالك واش اسوندونت ولا ديسوندونت.
فهمتيني؟ راه عاطينك شنو هي لا فيغور دو ستيل، قول ليه انت غير واش هي طالعه ولا هابطه، يعني واش غادا وكتطلع ولا غادا وكتهبط، واش غادا وكتقصاح ولا غادا وكترطاب، واش غادا وكتخياب ولا غادا وكتزيان. هذه هي اسوندون ديسوندون. ديسوندون شي حاجه هابطه، اسوندون شي حاجه طالعه. لاحظوا هنا كاريسي، امبراسي، ديفوري، يعني النيفو فهمتيني غادي تيطلع عليها، فهما قالوا عليها اون غراداسيون اسوندون. ثامنا كاين لي ريجستر كي دون هذا اوتوماتيكمون راه شفتو فاش غير فاش قريت التكست راه باين اوتوماتيكمون. قلت لكم راه كتحس يعني بالحزن وسميتو. يعني دابا هذا روجيستر باتيتيك، لو روجيستر باتيتيك، لانه ولا لاحظتوا اللي قرا لو تكست، شوف نتوما ملي تكونوا تقراو التكست شنو هما المشاعر اللي حسيتوا، حيت هذا هو الدور ديال لو روجيستر دو لونغ، انه يثير فيك واحد المشاعر، فرح، حزن، ضحك، لاعب، مهم، ياك. شوف انت فاش كتقرا هذا التكست هذا باش حسيتي؟ بطبيعه الحال الا كنتي انسان بحالنا راه حسيتي بالحزن. كاين الباتي، كنتي شي حاجه اخرى راه تقدر تضحك ولا شي حاجه، انت ما كنهضروش عليك انت، اسمح لي غير ما تجاوبش على هذا السؤال. الناس اللي عاديين حسوا بالحزن يكتبوا registre pathétique. 9. Dans ce texte, le condamné s'est presque exécuté par sa propre fille. يعني في هذا لو تكست هذا الكونداني بحال اللي هو عدماتو بنته قبل ما يعدمو بصح. Avant même de l'être par le bourreau, appuyez-vous l'analyse exprimée dans cette phrase, justifiez votre réponse. قال لك هذا التحليل اللي عطيناه واش نتوما معاه ولا ماشي معاه، عطيونا ان جوستيفيكاسيون على لا ريبونس ديالك. اوتوماتيكمون فهمتيني، اولا تصور انه بنته كتقول لها انا الوالد ديالي مات، قال لها واش بغيتي نكون انا بابا، قالت ليه لا بابا زوين عليك. يعني علاش عدماتو، يعني الجمله باينه ملي سولها اتو ان بابا، هذا في حد ذاته اعدام. ها انت سولها ماري اي جو repris as-tu un papa, oui monsieur a dit l'enfant, eh bien et où est-il, elle a levé ses grands yeux étonnés, ah vous ne le savez donc pas, elle est mort. يعني هذه هي الجمله اللي كتدل هي عدماتو قبل ما يعدموا لو بوغو، قبل ما يعدموا الجلاد هي قضات عليه. دونك دون سو تيكست، يعني جوابا على هذا السؤال غنقول انا شخصيا دون سو تيكست لو كونداني est presque exécuté par sa propre fille parce que sa fille le croit déjà mort. Ou là, oui, le fait de ne pas être reconnu par sa propre fille a brisé la dernière fibre d'espoir le retenant à la vie. يعني لو فيت ان بنته ما عرفاتوش، يعني هذا اخر امل ليه في الحياه، صافي ما الى ايتي بريزي. مفهوم؟ يعني نقدر نقول وي le fait de ne pas être reconnu par sa propre fille a brisé la dernière fibre qu'il retenait à la vie. اخر حاجه كانت كتمسكو بالحياه ماغي، يعني عفويا هي بنت صغيره يعني قضات عليها. عاشرا peut-on considérer ce passage comme un réquisitoire contre la peine de mort. اوتوماتيكمون يعني وانت كتقرا هذا الشيء كتحس ان اي واحد يعني حاليا كتحس به محكوم بالاعدام في شي بلاصه، يعني عنده بحال ما هاد ليكا كتحس ان راه شي حاجه كيفا با. يعني فاش كتفكر ان كاين واحد البيرسوناج مثلا كيتسنى الاعدام ديالو مثلا وعنده غير بنيته ولا شي حاجه، راه كيألمك الحال. يعني اوتوماتيكمون راه هذا لو باساج هذا من فيكتور هيغو يعني هو بحال قلتي واحد الدليل ان يعني لو كونداني لا كونداناسيون ا مور، يعني واحد العقاب اللي هو صعيب باش يتقبلوا الواحد، سيرتو اللي كان في هاد الظروف ديال لو كونداني ا مور ديالنا، عنده بنت كتسناه، مراته مريضه، مو مريضه، باردون، غير لابون هي اللي مكلفه بها واش غادي نقولوا، الله يلطف كل واحد في هذه الكره الارضيه، وربي راه تيشوف كل شيء، والله يلطف كل واحد، الله يسهل على كل واحد، باسكو فريمون هذا لو تكست هذا كيحسك بزاف ديال الحوايج. يعني كتفكر بزاف ديال الناس اللي ممكن يكونوا حاليا في البلاصه ديال الكونداني ا مور، يعني عندهم بنت كتسناهم وما عندهم حتى شي واحد من غير الله، يعني صعيب. يعني بور موا هذا غير تنشرح لكم يعني الجواب بطريقه، اما الجواب on peut dire oui ce passage est un réquisitoire contre la peine de mort car la famille du condamné qui est pourtant innocente se trouve elle aussi victime de ce châtiment. يعني c'est la façon de voir de Victor Hugo، هو تيقول لك علاش لا بين دو مور، لان
مثلا لو فريوش، رجع لو فريوش مثلا، هو باه كان كونداني امور، يعني اوتوماتيكمون لو كونداني امور تيقول دابا انا بنتي اوتوماتيكمون يبقاو يضحكوا عليها في المدرسه، ولا ربما يليمينيوها، فهمتيني، ولا يديروا لها ديسكريميناسيون. يعني علاش؟ لان باها كان كونداني امور. سي بور سا كو فيكتور هيغو considère que la peine de mort fait en sorte que toute la famille du condamné à mort soit aussi victime de ce châtiment. C'est la raison pour laquelle je dis bien que on peut considérer ce passage comme un réquisitoire contre la peine de mort, parce que Victor Hugo considère que toute la famille du condamné à mort se trouva victime elle aussi de ce châtiment. لاحظوا واحد القضيه عافاكم وانا كنجاوب على الاسئله، ديما في الاجوبه النص ديال الجواب راه كاين في السؤال. فعافاك، ها انت شوف دابا انا ملي جيت نجاوب مثلا، ناخذ غير هذا المثال العاشر باش ندوزو نيشان البرودكسيون كريت نهضروا عليها. Peut-on considérer ce passage comme étant un récit؟ شوف انا شنو درت باش جيت نجاوب، قلت وي اون بو، قلبت غير هذه حيت لانفيرسيون دو سوجي هي اللي كتعطينا السؤال، كنردد اون هي الاولى، كنقول وي اون بو considérer ce passage comme un réquisitoire contre la peine de mort. وكيبقى لي غير سطير نقولو من عندي. Car la fille du narrateur pense que son père est déjà mort, car la vie de la famille du narrateur va se détruire, va être un désastre après son exécution. يعني هادشي كامل انا محتاج غير نص الجمله باش نكمل الجواب ديالي. باغ كونطخ في هاد الاجوبه، هاد الاسئله كيل لو ريجستر دو لونغ دون سو تيكست، نقدر نقول لو ريجستر بلا ما نعاود. ولكن بحال دابا السؤال 9 اللي كيكون عليه نقطه وكيكون سؤال كبير، استغلوا ديما السؤال. يعني باش نجاوب على هذا شنو غنقول انا؟ وي le condamné est presque exécuté par sa propre fille avant même d'être exécuté par le bourreau, parce que sa fille pensait qu'il était mort, parce que sa fille ne le reconnaît plus, et ça a été la dernière fibre qui le retenait à la vie. انا دابا استغليت هذا السؤال نص ديالو باش نجاوب. عافاكم كونوا غير اذكياء في الاجوبه ديالكم. ندوزو لا برودكسيون كريت، انا غادي نشرحها، ولكن كل واحد فيكم عافاكم خصو يحاول يخدمها ويجاوبنا في التعليقات ولا في لاباج فيسبوك، اللي بغى يديرو. Production écrite. Le sujet. En condamnant une personne à mort, la société condamne toute une famille au désespoir. Cela rend injuste la peine capitale selon Victor Hugo. يعني لاحظوا ان البرودكسيون اكريت متعلقه بلو تكست اللي عندنا. راه لاحظتوا البرودكسيون اكريت راه نفس السؤال العاشر، نفس الجواب. شنو جاوبت انا على السؤال العاشر؟ قلت لكم ce passage est un réquisitoire contre la peine de mort, car la famille du condamné, qui est pourtant innocente, se trouve elle aussi victime de ce châtiment. يعني حاجه واحده بغيت ننتبهوا ليها، ان التراتبيه في الاجوبه، يعني بعض المرات تيكون جواب تابع جواب، جواب تابع جواب. فما عليكم الا تنتبهوا الاجوبه ديالكم بشويه بشويه، وربما هما اللي غتستعملوا باش تهضروا في البرودكسيون اكريت ديالكم. حيت هو السؤال شنو قال لك هنا؟ ملي كان كونداني وين بيرسون ا مور، المجتمع كوندان توت لا فامي ديالو، يعني بحال اللي كيحكم على الفامي ديالو كامله بلو ديزيسبوار. وهذا الشيء كيرد لا بين دو مور، يعني واحد الحكم اللي هو غير عادل سولون فيكتور هيغو بطبيعه الحال. يعني حنا الديانه ديالنا عندها اشياء اخرى كتقولها، حنا ما كندخلوش في هذا الشيء. حنا دابا تناقشوا غير من وجهه النظر ديال واحد الانسان فرنسي في القرن 19 سميتو فيكتور هيغو. Dans un texte d'une vingtaine de lignes, يعني بغاو 20 سطر, vous exposez votre point de vue en l'appuyant au moyen d'arguments pertinents et d'exemples précis. يعني هذا سهل. اول حاجه لا بين دو مور. التعريف ديال لا بين دو مور شنو غنقول انا؟ لا بين دو مور est le fait d'ôter la vie à une personne ayant été jugée coupable d'un crime majeur. d'accord selon هذا التعريف. ولكن هذا التعريف ما كافيش، حيت هما ما بغاوش ليا نعرف الموضوع ماشي على لا بين دو مور اون الميم، الموضوع على